هم تيار صدري خو ما يسكت عن كل شيء. من ثار علينا بحدث ذاك اليوم، واحد قال للاخر قوم خل نصره، الحفيد حسين ترخص كل الارواح، وجت فزعة زلمنا قلوبهم جمرة، والقاذفة ثارت تحش بيهم حش، ومن جيش الامام وجوههم صفرة، وبن ذي غار اخذ ذي غار كلها بجود، ما ظل حزب عندنا هنا بالبصرة، سقط كل الجنوب ومن خذيناه، هوسنا على حدنا المحد عبره، وصبح يوم ثاني الفجر هاوى الثار، والصاروخ واحد ما رضى بعشرة، وقبل لا يندفن اول شهيد الطاح مربع ثار، ومن قال انسحاب كانت تدرس صار بربع ساعة انسحبنا وما كسرنا امره بربع ساعة. احنا نشار سلم بشار دول احنا الاسلام الناس فسينا، احنا الخام والتسقام من رميل في شق ما يوم ردينا، محد الصندل فرهم فرات المقصد ربعك ملحة وكلها تجيس.